ما نتزوجش بجزائري انا. علاه يا سيدي علاه؟ جزائري جزائري ما نتزوجش به. ما تزوجيش بيه. لو كان يخيروك بين انك تتزوجي بواحد جزيري ولا واحد سوري، شكون تخيري؟ سوري. علاه، والجزائري وش بيه؟ والله l'avenir تاع جزائري، كاش واحد عنده الوقت هنا في l'avenir. عندهم هنا. Malgré tout سوري يقيم المرأة، يحوس عليها، يحبها. الجزائري ثاني يقيمها ويحبها. جزائري ما كاش، يتزوج بها بعد يقعد 15 يوم برا عامل مع نساء، نشوفو فيهم. ما كانش منها، كاين كاين. تسماني عايشة برا وندور منا ونعرف. باينه عايشه برا الدار ما تدخليهاش. منا ما عندوش l'avenir، تعيط له تقول له allô oui غسل les couches، les couches دايما، les couches دايما، فهمتني؟ بابا يلزم ماكله منك، خلي مرتو للشغل يوكل طفله واحده اخرى، فهمتني؟ يشري زعما pièces اللي هو لواحده اخرى، مرتها يضيعها. ايه، كي يلقى وحده كيما انت يا هامله، c'est normal يعاود يتزوج عليك إيه. يقعد غير هو شتا انا يقول لي يعطيني مليار ما نزوج به. يندب عليك هو ثاني.